سلوم المغامر. هلا والله بمتابعين قناة سلوم المغامر. طبعا سوينا لكم حلقة ثانية للمقاطع المرعبة لان شفنا تفاعل شوية حلو بهذيك الحلقة نشرتها. تابعوا المقطع، اتمنى يعجبكم الفيديو هذا. المقطع رقم 1. No, yo no sé. Ay, sí me sabe. ¿Sí vio? طبعا هذا الشخص اسمه جويون، واضطر انه يفتح هاي البالوعة وطلعت له بنية تصيح بصوت مخيف. طبعا هو ترك البالوعة وشرد وقالت له جويون خلنا نشرد ما بينا حيل. الفيديو رقم 2. Será un mono Zambi. هنا هذا الشخص يقول سيرة قام من الغيبوبة، يعني هذا الشخص القرد اسمه سيرة وصار له أكثر، يعني صار له فترة طويلة بغيبوبة وصحى من عندها. شوفوا ايديه وجسمه شلون ماكول وهو بعد عايش. يعني عاد الفيديو رقم 3. طبعا هذا الفيديو اكثر مخيف من الفيديوهات اللي شفتوها. طبعا هذا الشخص يقول انه البشر صنعت فيروس، يعني تقضي على البشر عن طريق هاي البعوضة. خلينا بيها سيم ورقم 36، يعني راح تقضي عليك، وهاي نسبة السم الشايلة. الفيديو رقم 4. Hush little baby, don't you cry. It is just a lullaby. Dreams of. طبعا هاي النجمة الخماسية جاي يسووها بيديهم هيك يبوسون ايديهم ويسوون هاي الحركات. هاي طريقة حتى يحترمون الشيطان بيها، يسوون النجمة الخماسية بهاي الحركات. فيديو رقم 5. طبعا هذا الفيديو الغريب نشوف انه بنية تشرد بهاي المزرعة ويحقنها الديناصورات صغار، يعني هاي الشي حقيقي او كذب ما ندري، بس الفيديو ما مفبرك وحقيقي. الفيديو رقم 6. طبعا هنا نشوف خنزير يجي لهذا المنزل وفجأة يتحول الى ولد ويدخل للمنزل. طبعا اذا تشوفون البزونة ما تحركت، يعني الفيديو ما معدلين عليه ابدا. طبعا ولهنا ينتهي الفيديو، و6 مقاطع غريبة ومرعبة بنفس الوقت. انتهى الفيديو، اتمنى عجبتكم هاي الحلقة.